السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم أخواني الكرام على قناة مبرر سيرفيس. أخوكم طارق درويش بحييكم، أتمنى لكم مشاهدة ممتعة. اليوم رجعنا ومعنا آيفون 13 برو ماكس. الجهاز بدنا نعمل له سواب في محاولة صيانة فاشلة عليه، وهذا الشيء أدى لضرر بالمعالج وفصل في المعالج. فنحن حاليا رح نقوم ببعض المعلومات البسيطة عن طريقة السواب. والسواب هي فعليا عملية نقل المعالج وكل البيانات المهمة اللي بتخلي الجهاز يقلع بشكل كامل. طبعا نحن في رهن على موضوع الرام. نحن مش عارفين شو وضع الجهاز لحد اللحظة، يعني كل ما هنالك انه انا فصلت البوردين وشفت انه في شوية شغل على الجهاز، فالجهاز بحاجة لنقدر نقوم عملية سواب المعالج. طبعا قبل ما نبدأ بنذكركم بالاشتراك بالقناة، لايك شير سبسكرايب وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم كل اشعارات القناة. بالإضافة إلى أنه مساحة التعليقات موجودة أسفل القناة، ممكن تشاركونا آرائكم وتعليقاتكم. لا تنسوا الاشتراك معنا بمجموعاتنا بالتليجرام والفيسبوك، الروابط موجودة في صندوق الوصف أسفل الفيديو. على كل حال، لحتى نبدأ نحن بهمنا نعرف بعض النقاط البسيطة على طريقة العمل، يعني خطة العمل تبعنا كيف راح تكون. أنا عندي بورد مجهزه سابقا لأنه ننقل عليه الداتا أو ننقل عليه المعلومات الأساسية أو القطع الأساسية. هذا كنت مشغله. طبعا في حال مش الحال وأخذ القطع كان بها، ما مش الحال نضطر نبدل البورد كمان. بس إجمالا إن شاء الله الأمور بخير. خلينا نروح مع بعض على الشاشة ونشوف شو خطة العمل تبعنا قبل ما نبدأ بالعمل بشكل عام. اللي بهمنا نعرف إنه عندي مجموعة أمور. خلينا نكبر لكم الشاشة شوي مشان تتابعوها بشكل صحيح. مثل ما شايفين، البورد ايفون 13 لسه ما نزل دعم كامل. لهالسبب يعني بدنا نحاول قدر الامكان ما يكون في خطأ بعملية نقل القطع المناسبة لحتى نقدر ننفذ بعملية السواب بشكل جيد بدون أي خسائر. أول نقطة بتلزمنا إنه نحن بدنا الناند، القطعة رقم واحد. بالإضافة إنه بيلزمنا المعالج، وأهم قطعة في الموضوع كله هي إبرم الجهاز. طبعا الإبرم تبع المعالج بدونها ما فينا نعمل شيء، وهي قطعة أساسية كمان مهم جدا نحافظ عليها أثناء النقل، لأنه أي ضرر فيها ممكن يسبب مشكلة كاملة في الموضوع. طبعا المعالج مثل ما شايفين معالج ال 15، معالج شكله كبير، فالدخول عليه بده يكون حذر. ما فينا ندخل فقط من الأطراف لأنه عندي آيسيات موجودة، فالرفع بده يكون بشكل بسيط من الزوايا أو من هاي المنطقة اللي هي مقابل آي سي الروز. السبب انه هون عندي ايسيات، فانا لما بدي يفوت عندي المدخل تبع قطعة الحديد اللي بدها تفوت تحت المعالج، فاحتمال تصدم الايسيات اللي موجودة حوالين المعالج، وبالتالي راح يتسبب تلف كتير كبير في المعالج، فممكن يخرب المعالج بشكل كامل او يعطل بشكل كامل. فلهالسبب بدنا نكون منتبهين لعملية الفك. هي أول نقطة. مهم جدا إنه نكون مثل ما حكينا حذرين بعملية نقل. هي أهم شيء. أولا بلزمنا، خلينا نقول، نقوم بعملية نقل الإبرم. هي أهم عنصر حاليا في الموضوع. خلينا ننقله على البورد الجديد مشان نرتاح من أول تاسك بشكل كامل. عندي البورد الأساسي بدنا ننقل منه الإبرم، بدنا نحط الإبرم على البورد الجديد. فهذول النقاط مهم جدا إنه يعني نشتغلها بترتيب بدون مشاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. الإبرم موجود طبعا هون عند طرف البورد من الأسفل، فبدنا نقوم بعملية نقله بشكل حذر. نروح على الميكروسكوب ونشوف الخطوة الأولى. كما شايفين هاي هي الإبرم موجودة قدامنا. نقوم بعملية تسخين عليها.
نبدأ بفك الإبرم، وطبعا نكون كتير حذرين بفك الإبرم مشان ما يسبب خسارة ما تكون محسوب حسابها. تذكروا إنه نحن البورد مش مهم بالنسبة لنا، بالنسبة لهذا البورد هاد أقل أهمية بالنسبة لي من البورد الثاني. فهلا أنا بيهمني هون العناصر، فللسبب بحاول أسخن قدر الإمكان بحيث لما أقيم العنصر ينقام معي بكل بساطة وسلاسة بدون مشاكل. لما بدنا ننقل على البورد الجديد بنحط قطعة حماية على اي سي الباور حتى ما تاخد يعني ما تاخد حرارة وتسبب لي مشاكل. مثل ما شايفين نحن الاي سي راح ننزله هون. الابرم انتقل معنا بشكل كامل مثل ما شايفين. بنقوم هلا حاليا بتجربة السحب تبع الباور. بس نطلع القطعة الخاصة بالايفون 13 وعلى طول بضيعها. تمام. هلا بدنا نشوف اذا في عندي سحب غير مرغوب ولا سحب نظامي بشكل كامل على الباور على البورد العلوي. فبحط بحكم هذا الموضوع بنشغل الاي باور. ما عندي اي سحب غير نظامي. النتيجة يعني عم بيعطيني 0.001. راح اعطي اقلاع باور. تمام، عم بيعطيني تقريبا 0.019 او 0.020. هذا معناته الجهاز يعني الباور تبعه ستيبل، ما عندي مشكلة فيه بإذن الله. فأنا هلا حاليا فينا نبدأ ب تجهيز البورد ونفك المعالج، ننقل المعالج والناند. طبعا بهمنا هلا حاليا نحط البورد بهذا المكان. وطبعا نحن في عنا هاي الحمايات، بنحط هاي الحماية عليه بحيث انه تكون موجودة بشكل دائم. هي بتمتص الحماية على الباور اي سي، موجودة منها على علي اكسبرس، ممكن انتم تشوفوها. اذا صار مجال بحط لكم اللينك عندي في مجموعة التليجرام. طبعا بهمنا نبدأ بعملية تنظيف المعالج. مثل ما حكينا انه نحن المعالج لما ننظفه راح ننظفه من هاي الاطراف. الدخول لازم يكون من هذا الطرف من المنتصف او من الزوايا بحيث انه ما يفوت للداخل بشكل كتير كبير. ومنلاحظ هون عندي المعالج فيه مشكلة، اكل صدمة عند الرام. هي صدمة خارجية نوعا ما، بس ان شاء الله ما تكون بتأثر يعني. فهلا حاليا رح نبدأ بتنظيف المعالج كخطوة أولى. الحرارة المستخدمة طبعا راح تكون تقريبا بمعدل 210. بننظف فيها أطراف المعالج. تحمية بشكل دائم، تذكر إنه التحمية على كل المعالج مشان تشتغل بشكل نظامي. وحتى لو البورد ما بيهمنا، بس أمن أكثر ما يكون إنه بيكون التنظيف بهذا الشكل بالزوايا وبتطلع بالأعلى. هيك بيكون أفضل طريقة.
تذكر البورد مش مهم، المهم المعالج. طبعا لما بدك تفك على بورد تاني، يعني نحن بدنا نفك لانه في تخبيص على البورد، مش عارفين نحكم المشكلة. فهذا السبب اللي بده يكون انه نحن بسبب بدنا نعمل السواب. فلكن اذا كان البورد بدك اياه وبدك تشتغل عليه مرة تانية، اكيد التكنيك راح يكون مختلف تماما. تمام، هلا بنرفع درجة الحرارة، نحطها 380 390، وراح نقوم اول شيء بحط الفلكس، ونفك اي سي الروز مشان ما تسبب لي إعاقة بالدخول على المكان. فبفك اي سي الروز بحطها على جنب. تمام، هلا بنفوت تحت الاي سي شوي شوي مع التسخين، ونتأكد انه الزوايا اهم شيء تنرفع معي اثناء العمل. تذكروا انه انا ما بدي افوت بالسكين للاخير، بدي احاول قدر الامكان رفع السكين شوي شوي مشان ما تسبب لي ضرر على المعالج. بهاي الطريقة نرفع المعالج مثل ما شايفين، نحاول جهدنا انه ما يكون في مشاكل على المعالج او ارجل المعالج. هلا بنبدأ بمرحلة التنظيف. لأن هذا الطرف الأرضي هون أحيانا بيطلع معنا أثناء تنظف، بس ما بنضغط عليه، بنتركه مثل ما هو، أو إذا كان في إمكانية نرفعه بشكل كامل. رح نبدأ بالتنظيف. بسم الله الرحمن الرحيم. بنفس المبدأ اللي تعودنا عليه، التنظيف رح يكون بهدوء باستخدام القصدير، وطابة قصدير كبيرة، بحيث إنه ما تسبب لي أي مشاكل. طبعا يفضل بهالمرحلة هاي استخدام شفاط هواء، لأنه راح يطلع عندي كتير دخان. فبنحط طابق كبيرة مثل ما شايفين بهذا الشكل، وتب البورد ما بنخليه يصطدم، أو تب القصدير ما بنخليه يصطدم أبدا ببورد المعالج، لأنه البورد رقيق جدا والتب خشن، فاحتمال كبير يسبب لي مشاكل. مثل ما شايفين شغلي من برا لبرا. بهذا الشكل. هلا نجيب قطعة قطن تبع الأذن، هذا تنظيف الأذن، ننقصها. معنا شكل بهالطريقة. خلينا كمان نعمل شوية تبويز. مهم. نحط حرارة صغيرة، ونبدأ بعملية التنظيف. مثل ما شايفين التنظيف بالقطن بهالشكل راح يصير، بس نخلي شوي الحرارة أول شي
تخفف مثل ما شايفين من الاندرفيلد انه ما يكون ملتصق بالبورد. مجرد ما صارت العملية بهالشكل بيطلع معي بأريحية بدون مشاكل. هيك إن شاء الله بنكون أمورنا سليمة. نبلش ننظف. مثل ما شايفين هلأ المعالج صار جاهز نضيف. إن شاء الله رح نقوم بعملية بدء الشبلنة. رح نقوم ببدء الشبلنة ونشوف آه، أفضل، يعني أنا بالنسبة لي أفضل طريقة بستخدم المغناطيس تبع أماوي. بستخدم المغناطيس وبستخدم القطعة المناسبة للمعالج، الستانسل الخاصة بالمعالج، وهي قطعة رقم 15، معالج 15. طبعا مشان تضلوا معي بكل خطوة راح أحط على الكاميرا العلوية. مثل ما شايفين عندي الأماوي وعندي المعالج تبع قاعدة المعالج، وندور على الستانسل تبع 15. إن شاء الله نلاقيه. هاي معالج 15. طبعا بهمنا ناخذ المعالج من مكانه ونحطه على القاعدة بهذا الشكل. بس أهم شيء قبل ما نحط المغناطيس من قيم، أو قبل ما نحط الستانسل من قيم الستانسل على المغناطيس. السبب إنه ممكن أنا إذا عم بحط الستانسل على المغناطيس بسحبها بقوة، لما بسحبها قوة احتمال يكسر الأيسيات. فخلينا نروح نشوف شو ممكن يصير معنا تحت الميكروسكوب. تمام، في عنا شوية هيك شغلات غير مرغوب فيها، خلينا نقيمهم. كمان مقصدين هون في شي غلط، خلينا ننظف شوي معلش. تمام. جيد. هلا مثل ما نظفنا القاعدة بنروح نحاول ننزل قاعدة السي بي يو بهذا الشكل. وتذكروا شو حكينا، انه ما بدنا نخلي السي بي يو يضرب ضرب على القاعدة. بس السي بي يو حاسس انه فيه شوية وسخ. كمان خلينا عفوا القاعدة، فخلينا نعمل لها مسحة سريعة تجنبا لأي مشاكل ما لها لازمة.
لما بشك بأي مرحلة إنه في عندي شي غلط، بفك وبتأكد، لأنه يعني تتأكد هلأ أحسن ما تتأكد بعد شوي يكون مش الحل، راح الوقت. شايفين في نقطة هون سوداء مزعجة. تمام، هلأ بنحطها على المغناطيس بهذا الشكل. هيك نحن الاي سي بإذن الله جاهزة ونازلة معانا بشكل كامل. القصدير، القصدير قصة لا تنتهي، هم يكون نظيف وما يكون كتير سائل، مشان ما يعمل لي بابلز او ما يعمل لي نطوطة على المعالج لما بننشغل لما نحط الحرارة. فبهم يكون القصدير شوي ناشف مثل ما شايفين، بدون ما اضغط على المعالج ابدا. بتجنب انه يصير عندي ضغط على المعالج مشان ما اكسر الايسيات او يسبب عندي مشاكل على الايسيات. بنظام هندسة الطيران في عندهم شغلة اسمها التشيك ليست. التشيك ليست هي عبارة عن مجموعة أوامر أو مجموعة خطوات الطيار أو حتى المهندس طيران أو فني الصيانة أو أيا كان يكون، بيقوم بعملية قراءة هاي التشيك ليست وبيأكد عليها إنه تم تنفيذها كلها. عملية المعالج اللي نحن عم نقوم فيها أو فك المعالج أو حتى الصيانة بشكل عام ونحن عم نسجل، شبيهة جدا يعني بمرحلة انك انت عم تقوم بالتشيك ليست نفسها. فبتساعدك على انك عم بتسمع على حالك كل خطوة عم تشتغلها بحيث تفهم شو عم تشتغل. وصراحة بلاقي انه لما بقوم بالصيانة وانا عم بصور، بحس انه في اريحية اكتر بالشغل، بحس كأني عم براجع معلوماتي وانا عم بشتغل. فبستفيد منها بشكل كتير كبير وبنفس الوقت بقوي المعلومة وبحاول انه ما انسى. الله يعطينا القوة وما ننسى. طبعا مثل ما شايفين هلا بنبدأ بتدويب القصدير وصنع الأرجل بهدوء شديد جدا. استنى شوي بس هيك، شوية صغيرة يعني. نجيب السكينة ونعمل مسحة صغيرة لأرجل المعالج بدون ما نضغط، يعني في إنك تمرق السكينة على أرجل المعالج بس مشان نشوف إذا في شي كتير أو قليل. هنلاقي إنه بعض الأرجل مثل ما شايفين في بعض الأرجل كتير بعيدة، فبنحاول نعمل مرة تانية مسحة القصدير. أو قصدير لومل.
بسم الله الرحمن الرحيم. هلا مرة تانية. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. مثل ما شفنا المسحة الأخيرة. هلا هون بنقوم بآخر مرحلة تسخين. وهيك بإذن الله السي بي يو جاهز. طريقة فك السي بي يو عن اللوحة المغناطيسية: أول شي بنشيل القاعدة المغناطيسية ونخليها على الأرض مباشرة، وبعدين بنفك المعالج عن الجهاز شوي شوي. طبعا أحيانا بيكون معلق. لما بيكون معلق بتحط له كحول، بتخلي الكحول يتسرب، وتحاول تضغط المعالج ضغطة صغيرة. مهم ما تقاومه لحد ما يطلع بهدوء وبكل أريحية. أنا بكون ملزق من الفلكس بس مشان ما يسبب مشكلة. بدف شوي شوي لحد ما ينزل بشكل كامل بهدوء. مثل ما شايفين نزل عنا بشكل كامل بدون ما يسبب أي إحراجات. هلأ بننظف المعالج. بهاي المرحلة بدنا شغلة تنظف المعالج تكون سليمة. فرشاية صغيرة مش شايفين، قطعة قماش. في عنا التصاق بسيط هون نحن اللي بدنا نصلحه. مثل ما شايفين في عنا نقطة التصاق صغيرة هون.
بنحاول نشوفها إذا هي قشرة بسيطة. هلا بنحط شوية فلكس وبنحمي أرجل المعالج بشكل كامل كمرحلة نهائية. هلا هيك المعالج جاهز إن شاء الله. طبعا هلا ندخل على مرحلة تركيب المعالج. بهمنا نكون حامين الباور اي سي بشكل جيد، لأنه ما بدنا نرجع نشتغل عليها. نتأكد إذا في أي شيء قبل ما نقوم بالتركيب أو بتركيب المعالج. نتأكد عن البورد نقاطه كاملة، إذا في أي شيء لازم أسويه قبل التركيب مثل هاي النقطة مثلا يعني نقيمها. تمام. هلا بالمرحلة الأخيرة بنبدأ بتركيب المعالج. انتبهوا ما نحط كتير فلكس مشان ما ينط المعالج أثناء التركيب. مهم جدا إنه نثبت المعالج بمكانه ونحس فيه إنه عم بياخد محله لما تضغط شوي، يعني بهذا الشكل المفروض إنه بدأ ياخد محله. بسم الله الرحمن الرحيم، رح نبدأ بالتركيب. هي تقريبا أول علامة من علامات إنه الجهاز المعالج بلش ياخد مكانه. طبعا أهم خطوة في كل هالمرحلة حاليا هي إنه نقوم بعملية تركيب على الباور سبلاي. راح نقوم بالتركيب على الباور سبلاي وعلى الكمبيوتر لنشوف إذا الجهاز بياخد دي اف يو مود.
راح نشوف هلا الجهاز اذا بياخذ وضعية الدي اف يو مود. بهمنا نحط الجهاز على الكابل. طبعا معظم الأحيان بفوت دي اف يموت بدون باور إذا بتكون فاكك الناند. احنا بنتأكد من المعلومة هلأ ما لنا ورانا شي. المهم يركب معي كونكتر الكمبيوتر، هي أهم شي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحاول نشوف إذا في عنا استجابة على الثري تولز. بدنا نشوف، بدنا ناخد شوية وقت. الحمد لله معناته أخذ عندي الدي اف يو مود. هلأ الجهاز بوضعية الدي اف يو مود. خلينا نتأكد كمان على الباور سبلاي إذا ما عندي أي سحب غير نظامي. طبعا إجراءات بدنا نقوم فيها كلها وانت عم تشتغل على المعالج، يعني انت عم تشتغل على دماغ الجهاز، يعني ما في مزحة في الموضوع انه والله نفشق خطوة او مثلا يعني نطفئ خطوة ما ننفذها. يعني مهم مشان ما تضيع، لانه مشكلة في حال ضياع بيصير عندك مشكلة كتير كبيرة، وعود دور وين الخطأ ووين صار الخطأ. بسم الله. شوف عندي سحب غير مرغوب. لا، درجة السحب 0.001. والإقلاع 0.157. وواقف عليها 0.157 159. تمام. هيك معناته الجهاز بده يدي في مود على حسب علمي. إن شاء الله الله ما يخيب ظننا. هلا بدنا نروح نسوي النند. النند مفكوكة كمان، فسهلة فكها إن شاء الله. لا، نتذكر النقطة من الداخل. طلعت عنا الناند. بدنا نقوم بتركيب أرجل الناند. كمان نستخدم الستانس المغناطيسي. مثل ما شايفين فينا نحط الناند بهذا الشكل. تمام. ونحط قطعة الستانس الخاصة فيها. وبعدين بنحطها على المغناطيس ونقول له شرف معانا لجولة التركيب.
وهيك إن شاء الله إنها جاهزة. ناخدها على جنب. جاهزين للتركيب. طبعا لما نركب ما بنخلي المعالج على الطاولة، يعني ما بنخلي تقل المعالج على الطاولة، بنخلي الجهاز مرفوع مشان ما يتسبب بخلل في المعالج أو ينضغط المعالج أو ينكبس أو أيا كانت التسمية اللي ممكن تحب تضيفها وتسميها. بهمنا يكون المعالج مرتفع عن قاعدة العمل، يعني على الأرض مش مصطدم فيه. هلا بنحط الناند. اتفقنا انه لا تكون النقطة باتجاه الداخل، مفروض هيك اذا كنت متذكر صح. تمام. هلا هون نقطة بهذا الشكل. الرحيم. نبدأ بتسخين. انتبه لا تنسى انه الباور اي سي تحتك مباشرة. كمان نكتر السخونة، يعني مجرد ما شفت النار بلشت تحرق خلاص وقف تسخين. نزلت من أول طرف. لا تنسى النقاط اللي من هذا الطرف هي نقاط أرضي، فاحتمال تاخد شوية وقت صغير معك لحتى تنزل. هلا هيك تمام. مثل ما شايفين أنا حاطط القاعدة من تحت، يعني الجهاز لساته حر مش نازل على السي بي يو، مشان ما ياخد حرارة ويصير في عندي مشكلة على السي بي يو مثل ما شايفين. فيعني شبه محطوط الجهاز حط على القاعدة العلوية، لأنه أحيانا لما بتحط الناند على القاعدة وبتحمي من فوق ممكن تخبص معك، يعني تصير في عندي التماس بالأرجل وهي مشكلة بتصفي. هلا نضيفها سريعة هيك. تمام. طبعا أنا وصلت لمرحلة إنه أنا طبقت الجهاز بشكل كامل، عذرا على الفاصل اللي صار. ما انتبهت إنه أنا بالطريق الخطأ قمت بإيقاف تسجيل الفيديو، وهذا الشيء بصراحة يعني أزعجني نوعا ما، إنه صار إيقاف بالتسجيل بدون ما انتبه. فكان يعني ما غاب عليكم شيء كتير. الفكرة كلها إني بعد ما قمت بعملية السواب الحمد لله مشي حال الجهاز اشتغل، ومثل ما شايفين أقلع الجهاز معنا بشكل كامل. فقط أنوه لموضوع إنه بمرحلة آه، يعني مرحلة التجميع كانت بالنسبة لي بالآيفون 13 برو ماكس على أداة الأماوي، اللي هي اللي بتعمل الطبقات، يعني هي بتعمل السولدر بين الطبقات. كانت كتير سلسة ما عانيت مشاكل نهائيا فيها. طبعا في تولز كتير متوفرة في الأسواق أفضل بكتير منها، لكن يعني أنا شخصيا مرتاح عليها وعملها بشكل عام وطريقة التعامل معها بشكل يعني مريح بالنسبة لي. إجمالا كانت العملية كلها سهلة الحمد لله، ما صار في أي تعقيدات. الشيء الوحيد فقط اللي افتقدناه إنه مرحلة الريبولينج للبوردين. ما انتبهت إلا وأنا عم بقوم بتجميع الجهاز إنه فعلا ما في فيديو. فبعتذر منكم على الفاصل اللي صار.
بس ما غاب عليكم شيء، أنا بالتأكيد الموضوع بسيط جدا بالنسبة لكم إن شاء الله. وبتمنى إنه بالفيديو القادم نهتم شوي بتفاصيل الفيديوهات وطريقة التسجيل. لازم ألاقي لي حل لهالموضوع، أحيانا بندمج بالشغل ما بنتبه إنه الفيديو فاصل. فمثل ما شايفين الكيبورد قريب مني، فبطريقة الغلط الظاهر ضغطت على شي زر أم فصل التسجيل، فعذرا منكم. معلش، حبيت أشارككم التفاصيل اللي صارت، وبنفس الوقت إنه ممكن يكون جيد العمل بشكل عام. أخذ معي فترة حتى قدرت أرتب موضوع الفيديو بشكل كامل، بحيث إنه يكون منطقي وبنفس الوقت تستفيدوا منه. نعتذر منكم مرة تانية، وشكرا كتير لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله.